بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله الرحمن الرحيم غندوزو لواحد الصيغة يعني هي متداولة عندنا في اللغة العربية، اللي هي الصيغة ديال النفي. إذن عندنا لا فورم افيرماتيف ديال التأكيد، وعندنا لا فورم نيجاتيف اللي هي ديال النفي. في العربية الفصحى أو في الدارجة، بحال مثلا حنا كنقولوا في الدارجة ديالنا العامية كنقولوا سبق الميم ترتاح، ما شفتش، ما كاينش، ما انا ما عنديش، ما شفتوش الى اخره. دونك في الفرنسية نفس الشيء، يعني كاين هذيك الصيغة ديال النفي اللي غادي نحاول نفسروا الصيغة تاع زوج. الصيغة ديال التأكيد لا فورم افيرماتيف هي اللي خدامين بها دابا حاليا. كنقولوا جو سوي بريزون، يعني أكدنا واحد الوضعية. كنقول لو سوليي بري، دونك الشمس تلمع، أكدنا عطينا تأكيد بأنه راه كانت الشمس تلمع. دونك هذه اللي كنخدموا بها اللي خدامين بها من النهار الأول، اللي هي صيغة التأكيد اللي هي لا فورم affirmative. On affirme quelque chose. Donc une phrase est affirmative lorsqu'elle affirme quelque chose. هذيك الجملة ديال التأكيد ملي كتأكد لنا شيئا ما. اليوم اللي كيهمنا بزاف وهو هذيك لا فورم نيجاتيف، هذيك صيغة النفي. دونك النفي في اللغة الفرنسية اشنو كيفاش كنديرولو؟ دونك لا نيغاسيون se forme en introduisant les particules ne pas. دونك هذيك النفي كنقادوه ولا كنصايبوه بإدخال واحد الجزئين أو عنصرين اللي هما نو با، ولكن هنا راه كاين انقطاع، يعني كاين فراغ بيناتهم. باش غادي نحطوه هنا نملؤوا هذا الفراغ بواحد الكلمة باش يمكن تعطينا هذيك الصيغة ديال النفي إن شاء الله الرحمن الرحيم. بسم الله. دونك لهذا غادي نرجعوا النهار الأول فاش هدرنا على لو فيرب إتر، ودرناه في صيغة لافيرماتيف، هي جو سوي، tu es, il est, elle est, nous sommes, vous êtes, ils sont, elles sont. دونك هذه الصيغة ديال لافيرماتيف ديال التأكيد. بالمقابل ديالها واللي بغينا نخدمو عليه اليوم وهو الصيغة ديال النفي نيجاتيف. دونك اون فراز نيجاتيف ولا لا فورم نيجاتيف. دونك ملي كنقولو في لافيرماتيف قلت جو سوي، هنا في النيغاسيون كنقول جو نو سوي با. دونك قلنا هادوك النقاط اللي فيهم الفراغ هما اللي دخلنا فيهم لو فيرب اتر. دونك جو نو سوي با، انا لست. دونك حنا كنقولوا سبق الميم ترتاح، هما كيسبقوا لو ان وكيرتاحوا. جو سوي في لافيرماتيف، و جو نو سوي با في لا فورم نيجاتيف في حالة النفي. tu es لا نيغاسيون ديالها كنقولوا tu n'es pas. دونك علاش درنا هاد لابوستروف هنا؟ كيف ما قلنا ديك النهار في الدرس اللي فات وجوج مرات اخرى كنا عاودنا هذيك القاعده، لانه ما يمكنش لينا نقولوا tu ne es pas. دونك هذوك الساكنين، دونك الا درنا هذيك نو درناها هنايا عطوا عندنا نو اي با. دونك حيدنا هذاك الساكن الاول، التقى ساكن احدث ما سبق ودرنا لابوستروف هنا. دونك tu n'es pas. دونك حنا كنطبقوا غير القواعد اللي هما جاري بهم العمل في اللغه الفرنسيه كيف ما كنطبقوهم في اللغه العربيه. ملي كانت عندنا إلي كتولي عندنا il n'est pas. دونك نفس الشيء ما نقدروش نقولوا il ne est pas، دونك نحيدوا لو الاولى وكنديروا لابوستروف كتولي عندنا il n'est pas. نفس الشيء بالنسبه للمؤنث إلي في لافيرماتيف، في النيجاتيف elle n'est pas. Première personne du pluriel ملي كنقولوا nous sommes فيما يخص la forme
affirmative في التأكيد. فملي كندوزو الحالة ديال النفي اللي هي لا فورم نيجاتيف كنقولو nous ne sommes pas. دونك هذيك نو قلنا هي اللي كتدخل وكيجي لو فيرب être عاد هذيك با. nous ne sommes pas. ملي غادي نمشيو للدوزيام بيرسون دو بلوريال في حالة التأكيد اللي هي لافيرماتيف كنقولو vous êtes. في حالة النفي اللي هي نيجاتيف كنقولو vous n'êtes pas. دائما كنطبقو ديك المسألة ديال كنحذفو ما سبق باش يمكن الجملة تكون غادية بطريقة سلسة. vous n'êtes pas. ملي كندوزو ل troisième personne du pluriel في le masculin ils sont في négatif ils ne sont pas. بالنسبة للفيمينا في l'affirmative كاينة elles sont. في négatif elles ne sont pas. donc je reprends. في l'affirmative je suis, tu es, il est, elle est, nous sommes, vous êtes, ils sont, elles sont كيف ما درسناهم في النهار الأول. وفي حالة لا فورم نيجاتيف حالة لا سيتواسيون نيجاتيف ولا نيغاسيون يعني دونك je ne suis pas, tu n'es pas, il n'est pas, elle n'est pas, nous ne sommes pas, vous n'êtes pas, ils ne sont pas, elles ne sont pas. نحاولوا دابا نديروهم نركبوهم في جمل باش نطبقوهم بطريقة اللي بسيطة وبينة. دونك هنا سي لوي كي بارل هو اللي كيهضر قال لينا جو نو سوي با مسيو علال يعني ماشي مسيو علال جو سوي مسيو جيلالي. هنا مسيو جيلالي هو دار لينا لا نيغاسيون هنا وهنا دار لينا لافيرماسيون باش عطانا شنو اللي مؤكد وشنو هو اللي غير مؤكد للنفي. اي جو نو سوي با تريست جو سوي كونطون وأنا لست حزينا أنا جد مسرور أنا مسرور. دونك هادو جمل اللي نقدروا دابا حاليا بهاد المواد اللي عندنا نقدروا نصيبوهم بطريقة سهلة وبكل بساطة. دونك نعاودها je ne suis pas monsieur Allal je suis monsieur Gilali et je ne suis pas triste je suis content. دونك بهذه الطريقة حتى نتوما سورتو انا كنهضر مع الناس المبتدئين سورتو يحاولوا بشويه بشويه يولوا يدخلوا في هاد يصايبوا هاد الصيغه ديال الجمل بهذا الشيء اللي عندنا حنا وغير في لو بريزون ما نمشوش لو فيتور ولا لو باسي وغير بهذا الشيء المكونات اللي جمعنا. وكل ما زدنا شويه كل ما زدنا شي ماده اخرى يحاول يصايب بها جمل او جملتين او ثلاثه او اللي قدر عليه باش تولي عنده ديك المرونة في تكوين الجملة. بسم الله. هنا مثلا هاد السيدة جات كتساعد صاحبتها وهي شهدت فيها قالت لها tu n'es pas méchante tu es gentil et serviable. serviable حنا كنقولها دائما شي انسان اللي دائما كيساعد مستعد باش انه يجي يعطي يد المساعدة ويوقف معاك. دونك هي قالت لها tu n'es pas. دونك هنا هي دونك دوزيام بيرسون دو سينغولير توجهت لها ودارت لها النفي فيما يخص هذيك الصفة ديال شريرة. قلت لها انت ماشي شريرة لست شريرة انت جونتي ظريفة ودائما مساعدة كتساعدي اي توي سيرفيابل. سيرفيابل كما قلنا راه ديما كنقولوها في الحياة ديالنا كنقولو داك السيد وداك السيدة راه سيرفيابل. دونك نعاود الجملة tu n'es pas méchante tu es gentil et serviable. دونك عندنا الجملة الأولى اللي هي فيها لا نيغاسيون نيجاتيف وعاد من بعد كاينة الجملة اللي هي افيرماتيف. بسم الله. دونك هاد السيد حابس هاد الخير مولانا هاد الطور هذا. دونك مسيو مصطفى n'est pas faible il est fort et courageux. دونك سي مصطفى ماشي ضعيف ولكن هو دونك ملي قلنا il ça remplace
Monsieur Mustafa, parce que هنا il c'est un pronom personnel كيف ما قلنا النهار الأول. دونك عاود فاش غادي نعاودو تاني Monsieur Mustafa دونك قلنا il est fort et courageux. دونك هو قوي وشجاع. دونك هنا كنستعملو غير هداك الشيء اللي قرينا في القواعد، ووقت ما شي واحد مثلا تلفت عليه شي حاجه يعني شك فيها ملي بغى يركب الجمله يرجع للقاعده ويتاكد منها ويبقى غادي مستمر هكذا كيركب في الجمل ديالو بكل سهوله. مسيو مصطفى ني با فيبل، دونك حنا درنا النفي ماشي ضعيف او هزيل. il est fort et courageux، وقوي وشجاع. بسم الله. هنا هاد السيدة خدامة في الحقل ديالها، دونك كاين الناس مثلا اللي كيهضروا عليها هي على السيدة اللي كتبان. Ce n'est pas la femme de Monsieur Zerwal، c'est sa fille. حنا درنا لا بوسيسيون، هي هاد السيدة ماشي مرات سي زغوال ولكن ابنته. Elle n'est pas paresseuse، elle est dégourdie. دونك هاد السيدة اللي كنهضروا عليها ماشي هي الزوجة ديال سي زروال ولكن ابنته. اللي كنا ديمونستراتيف ودرنا لا بوسيسيون لا بوسيسيف اكسيتيرا. elle n'est pas paresseuse، درنا عاوتاني النفي، دونك ماشي كسولة، ماشي معكازة. elle est dégourdie حنا كنقولوها في الدارجة ديالنا، كنقولو راه ديغوردي يعني واحد الانسان اللي كيكون دائما محزم مرزم ديما وقت ما عطيتيه شي حاجه الغرض كيقضيهم دغيا. دونك هاد ديغوردي ديجا كون كانت عندنا في لو ماسكولين ما غنديروش ليها او كيف ما قلنا، هذيك الفيمينا والماسكولين ديال لي زادجيكتيف. دونك لو كانت عندنا ماسكولين غادي نديرو ليها دي اي بوحدها، دونك ملي عندنا فيمينا زدناها لو او في الاخر ديالها. نعاود الجمله. Ce n'est pas la femme de Monsieur Zerwal، donc حنا درنا la phrase négative. C'est sa fille، حنا درنا l'affirmation، درنا une phrase affirmative. Elle n'est pas paresseuse، donc هي جملة أخرى négative. Elle est dégourdie، هذه affirmative. بسم الله. هنا هاد الناس هادو، هاد المجموعة ديال هاد الخيالة قالوا لنا nous ne sommes pas des infirmiers، nous sommes des cavaliers. نفاو واحد الحاجة وأكدوا لنا الحاجة الأخرى اللي هي مؤكدة فعلا. نحن لسنا بممرضين، نحن فرسان. nous ne sommes pas des infirmiers، nous sommes des cavaliers. هنا جملة تابعة الأخرى، الأولى فيها لا نيغاسيون اللي هي une phrase négative، والأخرى اللي من بعدها une phrase affirmative. دونك فيها تأكيد ديال هذاك الشيء اللي بغا يقولوا بعد ما نفاو الشيء الأول. هنا الأستاذة كتهضر مع التلميذات ديالها، قالت لهم vous n'êtes pas fainéante، vous êtes intelligente. دونك أنتن لستن، دونك هذيك فينيونت يعني كنقولو حنا بالدارجة شي واحد فنيان، شي وحدة فنيانة. فنيونت اللي كيكون مرخي كسول، ما كيخدمش، ما باغيش يتحرك، غير مريح في بلاصتو. دونك فنيان يعني ما كيخدم حتى خدمة، وصلت على النبي يعني ما باغي يدير حتى حاجة، او ما عندوش هذيك القوة ولا هذاك الروح باش كيخدم هاد شي حاجة. vous êtes intelligente، intelligente يعني ذكيات، لأنه كون كانت مذكر غنقولو vous êtes intelligent، ما غنديروش او هنا. كما قلنا لو بلوريال كيف ما قلنا دابا سابقا في هذاك لو بلوريال وما بين لو ماسكولين و فيمينا اشنو كنديرو كيف ما فسرنا في القواعد اللي فاتوا. دونك جو reprends. vous n'êtes pas fainéante، vous êtes intelligente. دونك نتوما ماشي فنيانات ولكن نتوما ذكيات. دونك اشاك فوا
كنهضروا يا إما في المفرد أو في الجمع كنحطولو هادوك القوام ديالو. vous êtes vous n'êtes pas tu es tu n'es pas. يعني كنبقاو دائما غاديين في لو فيرب اتر و لو بريزون، وكل حاجه كنعطيوها البليصه ديالها اللي هي كتمشى معاها. هنا كاينين دو فام كي سون با ماروكان بيان سور. هنا كنهضروا شي حد كيهضر شي حد كيهضر مع الاخر نقولوا ce ne sont pas les femmes de monsieur Gilali, ce sont des françaises. donc اكد له بانه هادو دي فرونسيز ماشي العيالات ديال سي جيلالي. دونك هنا دار لا فراز نيجاتيف ce ne sont pas les femmes de monsieur Gilali ou dans la démonstration هنا il a démontré une situation ou dans le verbe être في le pluriel هنا ديالو ou dans la négation مع ne pas. Ce ne sont pas les femmes de monsieur Gilali, ce sont des françaises. هن فرنسيات يعني هما هاشي العيالات ديال monsieur Gilali هما فرنسيات. وزاد أكد monsieur Gilali est marié avec madame Tahra. donc كما قلنا monsieur Gilali est marié. donc هذيك marié قلنا في لو ماسكولين كاين او اكسون. وكانت كنا هضرنا على مدام طارق اي ماريا افيك مسيو جيلي قلنا غادي نزيدو واحد او هنا. دونك هنا كاين فيها نفي، جمله فيها نفي ومن بعد فيها تاكيد وعاد هنا اكد. دونك هنا كاينين جمل اللي هما عندهم كيعطيو واحد المعنى، درنا فيهم النفي ودرنا التاكيد ولكن عندهم معنى. هنا راه فيها حتى شاهد مع مسيو جيلالي اشنو واقع باش حتى واحد ما يتهم. Donc je reprends, ce ne sont pas les femmes de monsieur Gilali, ce sont des françaises. Donc فرنسيات. Monsieur Gilali est marié avec madame Tahra. بسم الله. هادو تما غنطلب منكم الله يجازيكم بخير باش تحتفظوا بهم لانهم تما غادي نوصلوهم على المقاري ان شاء الله الرحمن الرحيم، وغادي نستعملوهم تا هما في الظروف والاوقات ديالهم. تا هما ديال النفي كاين نو كاين فراغ جامي، كاين نو كاين فراغ كاين بلو نو بلو كذا وكذا، كاين نو فراغ غيان، كاين نو كاين فراغ كاين اوكان، كاين ني كاين فراغ كاين ني. هادشي كلش قلناه باش تبقى دائما عندكم في هذيك الصناديقات ديال لا فورم نيجاتيف حطهم تما. هادو اللي خدمنا بهم حنا دابا حنا خدمنا بهم عرفتوا كيفاش تستعملوهم. وحاولوا انا كنقولها وكنطلبها منكم باش سورتو المبتدئين تحاولوا تبداو تصايبوا جمل في هاد الاتجاه، جوج جمل 3 4 5 يكون عندهم نفس الاتجاه، عندهم كيعطيو واحد المعنى بهذا الشيء اللي خدمنا حنا دابا وهاد المواد والادوات اللي عندنا. l'adjectif, la négation, la démonstration, l'affirmation, etc. باش يمكن تكون عندك تبدات عندك هذيك المرونة ديال تستعمل اللغة الفرنسية بطريقة اللي هي سهلة وسلسة. وهادو اللي مازال باقي ما وصلناهمش يبقاو عندك، حطهم تما يبقاو مزيانين. ملي غادي نوصلهم غادي تهزهم غتلقاهم قراب ليك غادي نهزوهم ونستعملهم غيجوك حتى هما ساهلين ماهلين بحال كيف ما جاو هادو اللي قبل منهم الاولين. ان شاء الله غادي يكون الخير. كنتمنى من الله باش تكونوا استفدتوا معنا، احنا دائما الاشاره ونتمنوا لكم التوفيق اللهم يسر الامور ونخليكم في امان الله وحفظه الى الدرس المقبل ان شاء الله الرحمن الرحيم. اللهم يسر الامور.